الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أصحاب السعادة، أصحاب السماحة، معالي عضو البرلمان الدكتور عبد الصمد الصنداني حفظه الله، والأستاذ الدكتور أمل ندوي رئيس رابطة الأدب الإسلامي العالمية فرع كندا، صاحب السعادة عميد كلية اللغة العربية وآدابها في جامعة كاليكوت، وجميع الضيوف الميامين، وأيها المستمعون الكرام، في هذه المناسبة السارة الميمونة السعيدة أتشرف وأسعد أن أقوم بين أيديكم للحديث عن سيدي وجدي سماحة العلامة فقيد الدعوة والفكر الإسلامي أبي الحسن علي الحسن الندوي رحمه الله رحمة واسعة. المؤتمر الذي عقد في هذه الجامعة القيمة العريقة كان مؤتمرا هادفا ناجحا مفيدا ونافعا كما أعتقد، وكما شاركت في بعض الجلسات لهذا المؤتمر وشعرت بذلك. اغتناما لهذه الفرصة السعيدة وتنويها بشخصية سماحة العلامة أبي الحسن الندوي رحمة الله عليه، أريد أن أتحدث إليكم وألقي الضوء على أهم وأبرز جوانب حياة العلامة رحمه الله. أنا أقتصر حديثي على نقاط ثلاثة، أولها الجانب الفكري والروحي للعلامة رحمه الله، والجانب الثاني هو الجانب الأدبي والعلمي لسماحة الشيخ رحمه الله، والجانب الثالث هو الجانب الحركي والدعوي لسماحة الشيخ رحمه الله. أنا أظن وأعتقد أننا إذا فهمنا شخصية الشيخ أبي الحسن الندوي من هذه الجهات الثلاث لعرفنا فكره ودعوته ومميزات حياته وأبرز معالم شخصيته ودعوته التي دوت في العالم أجمع. إن دعوة الشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله لم تكن دعوة محصورة في إقليم أو في بوتقة أرضية أو في ولاية من الولايات، بل كانت فكرته الحركية ودعوته العالمية تجمع العالم أجمع بجميع فئاته وطبقاته وجميع شعوبه. أيها الإخوة الكرام، إذا كنا نتحدث عن العلامة الرحيل رحمة الله عليه لابد أن نعرف فكره وروحانيته قبل أن نتحدث عن علمه وأدبه ودعوته وكتبه ومؤلفاته. أنا أستطيع بحسب قصر معلوماتي أن ألخص فكرة الشيخ أبي الحسن الندوي رحمة الله عليه في كلمة واحدة، ألا وهي إن فكرته كانت تمثيلا
قويا قويما سديدا رائعا جامعا شاملا للآية القرآنية التي جاءت في سورة البقرة: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. الله سبحانه وتعالى قد جعل هذه الأمة المحمدية صاحبة الرسالة السماوية السرمدية الخالدة الأخيرة أمة وسطا. فالفكر الذي يقوم على أساس الوسطية هو الفكر المنتمي إلى رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. وكان العلامة أبو الحسن الندوي رحمة الله عليه كان صاحب فكر وسطي يدعو إلى الوسطية، ولم تكن حركة ندوة العلماء إلا حركة داعية إلى الوسطية في الفكر. وهذه الوسطية كلمة جامعة غنية في اللغة العربية لا أستطيع أن أشرحها في هذه العجالة، إلا أني أشير إلى نقطة واحدة، وهي الفكرة الوسطية دائما تدعو إلى شم لواء الأمة تحت مظلة واحدة. ندعو كل من ينتمي إلى الإسلام، وندعو كل من ينتسب إلى دين محمد صلى الله عليه وسلم إلى التجمع والاتحاد، لا التفرق ولا التحزب ولا الاختلاف. كل من يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله فهو أخي وصديقي. هذه هي فكرة ندوة العلماء وفكرة العلامة أبي الحسن الندوي رحمة الله عليه. وإذا كنت تريد أن تعرف فكرته فعليك أن تقرأ كتابه ماذا خسر العالم من حطاط المسلمين. تتجلى فكرة العلامة الرحيل رحمة الله عليه في هذا الكتاب بجميع أبوابه وبجميع مباحثه وبجميع جهاته التي طرقها في هذا الكتاب العظيم الجليل. هذا الكتاب لابد أن يقرأه كل طالب علم، لابد أن يقرأه كل صاحب هم وفكر، لابد أن يعرف ما هو هدف الإسلام وما هي الدعوة التي قام بها رسولنا صلى الله عليه وسلم، وما هو الموئل الذي نحن نتوجه إليه، وما هو الحال الذي نحن نعيش فيه، وما هو المستقبل الذي نترقبه وننتظره ونطمح إليه. هذا الكتاب يبحث عن كل الجوانب الغابرة والجوانب الحاضرة والطموحات المستقبلية. ففكرة الشيخ الندوي رحمه الله تشرح في هذا الكتاب وفي كتابه الصراع بين الفكرة الإسلامية والفكرة الغربية. أنا أشير إلى هذين الكتابين المهمين العظيمين الجليلين لسماحة الشيخ رحمه الله لمعرفة فكره ومعالم دعوته واتجاهاته وميوله. الجانب الروحي: لا يمكن أن يكون الإنسان مفكرا إسلاميا أصيلا صحيحا قويما سديدا رشيدا إلا إذا جمع بفكره قلبه الوقاد وأريحيته الوقادة وحماسه الروحي الديني وقلبه المهذب المنقح الصافي المشفي من كل الشوائب وغوائل النفس الأمارة بالسوء. وأنا أعتقد أن سماحة وفضيلة معالي عضو البرلمان الدكتور عبد الصمد الصمداني حفظه الله قد ألقى ضوءا شافيا كافيا بهذا الجانب الروحي والقلبي عن علامة رحمه الله. لا يمكن للإنسان أن يكون هادفا في دعوته أو خادما لدينه إلا إذا كانت فيه حرقة إيمانية ولوعة قلبية، وإذا كان فيه قلب جياش تواق إلى أن يخلد الإسلام في العالم أجمع. فصاحب
فسماحة الشيخ رحمه الله كان صاحب هم وفكر وعلم وتقى وورع، وصاحب قلب جذاب، وصاحب فؤاد أخاذ، وكان صاحب حرقة ولوعة يموت للإسلام ويستميت لدين الله سبحانه وتعالى. إنه قد ضحى بكل ما عنده من غال ونفيس، وإنه قد ركل برجله كل ملذات الدنيا لأجل دين الله سبحانه وتعالى. إنه ترك كل شيء، كان زاهدا حقيقيا لا خياليا ومعنويا. إنه كان زاهدا في حياته، زاهدا في كل معاشه، ترك الدنيا باختياره. أتت إليه الدنيا وهي راغمة وركلها برجله وقال أنا أعيش لله سبحانه وتعالى وأموت زاهدا في سبيله. هكذا كانت حياة الشيخ رحمه الله في فكره وفي حرقته ولوعته وروحانيته. الجانب الثاني الذي أريد أن ألفت انتباهكم إليه إنما هو الجانب الأدبي والعلمي. إن الإسلام لا يخدم في تاريخه المجيد الطويل إلا بالعلم الرصين القويم القائم على أسس فكرية وعلمية متينة. وكذلك لا يمكن أن يخدم الإسلام ويؤثر على الناس إلا بالأدب المؤثر الجذاب البليغ. فكان الشيخ الندوي رحمه الله يجمع بين العلم الأصيل والأدب الراقي النفيس. كان يتكلم بالعلمية والموضوعية والمنهجية والعقلانية وبالفلسفة الجديدة المعاصرة، وكذلك يتكلم بلغة بليغة رشيقة أدبية جذابة عالية نامية. فكان أدبه عاليا، فاق العرب الأدباء وفاق الخطباء البلغاء. كما كان علمه رصينا قويا، كان يتكلم عن الحديث، كان يتكلم عن التفسير، كان يتكلم عن التاريخ، كان إماما في هذه الفنون. إذا رأيت تراث الشيخ الندوي رحمه الله في تفسير القرآن الكريم، في الأحاديث النبوية الشريفة، وفي التاريخ الإسلامي، وفي الفلسفة، وفي الأدب، وفي اللغة، وفي الفكر الإسلامي، وفي الدعوة، إلى ما هنالك من الموضوعات الإسلامية والدينية والعلمية، فكان رائدا فيها، كان رائدا فيها حقا بمعنى الكلمة. لماذا أقول ذلك؟ لأنك تستطيع أن تحكم على علمه وأدبه بكتبه. لماذا نحن نذكر إلى الآن بعد مضي حياته، بعد وفاته بعقدين من الزمن، لماذا نحن نجلس هنا؟ مضى ربع قرن أو قرابة تقريبا ربع قرن على وفاته، ونحن نجلس في جامعة كاليكوت نتحدث عن شخصيته وأبرز معالم حياته، ونتكلم عن أدبه وبلاغته وعن علمه وفكره ودعوته. لماذا؟ لأنه بقي حيا بأدبه، لأنه بقي حيا بعلمه، لأنه بقي حيا بفلسفته ودعوته وعلمه وفكره. هذا هو الشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله. فإذا كنت تريد أن تعرف علومه فاقرأ كتبه عن إفادات القرآن الكريم، فعليك أن تقرأ كتبه الأركان الأربعة وغيرها من الكتب. لا أستطيع أن أذكر كل أسماء الكتب، لكن الكتب التي تطرق أبواب العلوم المختلفة والفنون العديدة من الأدب والتفسير والحديث وشيئا من الفقه. لا أقول إنه كان متخصصا في الفقه الإسلامي، إلا أنه قد تكلم في بعض كتيباته عن الفقه الإسلامي أيضا. وإضافة إلى العلم والأدب، أنا أريد أن أقول إن الشيخ الندوي رحمه الله كان داعية إلى الفكر الإسلامي وإلى الفقه الجامع. الفكر والفقه توأمان، توأمان، وليس الفقه هو الفقه المسلكي المذهبي فقط. الفقه
بمعناه الشامل الجامع الكبير العظيم، إذا اقترن بالفكر الصحيح السليم فإن الإسلام يمثل حق تمثيل. وكان الشيخ الندوي رحمه الله كان مفكرا إسلاميا ومتفقها في الدين. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. الله سبحانه وتعالى لم يرد بهذه الآية أن يكون منكم فقهاء أصحاب المذاهب، إنما أراد الله أن يكون متفقهين في الدين، يتفقهون في عمق الإسلام، يخوضون في بحر الإسلام ويجمعون اللآلئ المتناثرة في خضم النصوص الدينية والإسلامية. كان الشيخ الندوي رحمه الله متفقها في الدين. سوف أتكلم عن هذه النقطة بشيء من البساطة في الجانب الأخير، وهو الجانب الحركي والدعوي. الجانب الحركي والدعوي هو الجانب الأهم من شخصية الشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله. أما الجانب الروحي فإنه يتعلق بذات الإنسان. الجانب العلمي ينفع الآخرين، أما الجانب الحركي والدعوي فإنه يساير الزمان. فكان الشيخ الندوي رحمه الله يساير الزمان ويعايش العصر ويخاطب العقول الحديثة الجديدة بموضوعية الإسلام وبعظمة الإسلام وبفضل الدين الحنيف. فإن يستطيع أن نقول إن من أهم معالم شخصيته وأعماله الجبارة العظيمة أنه رسخ في أذهان النشء الحديث عظمة الإسلام، وكان أحسن نموذج وخير شاهد على ذلك تأسيسه رابطة الأدب الإسلامي العالمية. لماذا أنشأ هذه الحركة؟ لماذا أنشأ هذه الرابطة التي نحن نعقد هذا المؤتمر تحت رعايتها؟ إنه أنشأ لإرجاع النشء الحديث والجيل الجديد إلى الإسلام، فكانت نعرته إلى الإسلام من جديد، إلى الإسلام من جديد، إلى الإسلام من جديد. لأن الفلسفات الوضعية الحديثة وإن الأفكار الجديدة الغربية قد أخذت ألباب الناس واسترعت انتباه الناس إلى الفلسفات الحديثة الوضعية الجديدة. فكان الشيخ الندوي يريد أن يستعمل اللغة والأدب لأي لغة أينما كان لجلب انتباه الجيل الجديد إلى الإسلام ولعقد الصلة القوية المتينة بالقرآن وبالسنة النبوية الشريفة. كان يدعو لماذا نحن لا نتحدث بلغة القرآن؟ وقد سمعت عدة مقالات عن كتابه قصص النبيين والقراءة الراشدة وإلى غيرها من الكتب الأدبية العربية. إني أستطيع أن نقول إن الطابع الأجل الأوفر الأوضح الأمثل في كتابات الشيخ الندوي رحمه الله إنما هو المحاكاة بأسلوب القرآن الكريم. إني أختصر كل هذا في كلمة واحدة: محاكاة أسلوب القرآن الكريم. كان الشيخ الندوي رحمه الله يتحدث بلغة القرآن، يتحدث بأسلوب القرآن، يتكلم بلغة القرآن، وكان يدعو إليها. فكانت دعوة الشيخ الندوي رحمه الله دعوة حية نابضة مرنة قوية. فإن الشيخ الندوي قد أسس عدة مؤسسات، عدة معاهد، وعدة هيئات تعليمية وتربوية وإصلاحية وإلى غير ذلك. كان هدف كل ذلك إلى الإسلام من جديد. فألخص دعوة الشيخ الندوي رحمه الله إلى هذا الشعار، شعارنا الوحيد إلى الإسلام من جديد. فإذا كانت دعوتنا قائمة على العقلانية
والفلسفة الحديثة، وإذا كانت دعوتنا تخاطب الضمائر والعقول معا، وإذا كانت دعوتنا تؤثر على النفوس قبل أن تؤثر على العقول، وتؤثر على العقول قبل أن تؤثر على الأجساد والأجسام، فإن هذه الدعوة تكون مقبولة وتكون هادفة. فكانت دعوة الشيخ الندوي رحمه الله كانت دعوة كتب الله لها القبول في الهند وفي غيرها في العالم أجمع. لماذا أقبل الناس إليه؟ لماذا أخذ الناس من تراثه؟ لماذا تأثر الناس بحرقته؟ لماذا انجذب الناس إلى دعوته انجذاب الحديد إلى المغناطيس؟ لأنه كان يدعو إلى جمع لواء الأمة أجمع. كان يريد أن يجتمع أمة محمد صلى الله عليه وسلم على رصيف واحد لمواجهة أعداء الإسلام علميا وفكريا ونظريا وثقافيا وحضاريا. هذا هو نداء العصر. إذا كنت تريد أن تقرأ كثيرا عن حركة الشيخ الندوي وعن دعوته وفكره، فعليك أن تقرأ كتابه مسيرة حياته كاروان زندگی. كاروان زندگی هي ليست مذكرات الشيخ الندوي لأسفاره ولرحلاته ولحركاته ودعواته. كاروان زندگی كتاب يمثل دعوة الشيخ الندوي وفكر الشيخ الندوي ورسالة الشيخ الندوي وحياة الشيخ الندوي. كل شيء يجتمع في هذا الكتاب الواحد، لأنه يتحدث فيه عن يومه ونهاره وعن ليله ومنامه، يتحدث عن رحلاته، يتحدث عن حله وترحاله، يتحدث عن كل لحظات حياته. فكان الشيخ الندوي رحمه الله يتكلم عن كل هذه الموضوعات المهمة في هذا الكتاب. فأنا أشير إلى قراءة كتابه كاروان زندگی، وخلاصته في كتاب في مسيرة الحياة، لكنها خلاصة غير كافية لمعرفة شخصية الشيخ الندوي رحمه الله. أيها الإخوة الأحباب، أيها العلماء الأفاضل، أيها المستمعون الكرام أصحاب الفضيلة، أخيرا أنا أقول إن فكر الشيخ الندوي رحمه الله لا يزال حيا باقيا وإن مات جسده، وهذا ما كتب الله لأفراد يخصهم لخدمة دينه. فإن الأنبياء قد دعوا لخلود ذكرهم بعد مماتهم. كان سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام يقول: واجعل لي لسان صدق عليا. كم من الأنبياء قد دعوا لذلك. فإذا كتب الله لأحد القبول لفكره ودعوته وحياته وفلسفته، فإن الله سبحانه وتعالى يروجها فيما بعد مماته. فكما سمعت مرات إننا نرى العباقرة في تاريخنا الفتوحات أو الإنجازات العظيمة في حياتهم الأخيرة، ونحن ننسى أو نتناسى ما ضحوا بها في حياتهم الابتدائية. إذا كنا نريد أن نكون مثل الشيخ بن حسن الندوي رحمه الله في كتاباته، في أدبه، في علمه، في فكره، في دعوته، فلا نراه وهو يجلس على مسند الرئاسي في UAE، في السعودية، في الدول الغربية وفي غيرها. علينا أن نراه وهو يكتب في سجله والضوء ينطفئ بسبب قلة الماء. لا يستطيع أن يوقد النار في بيته. كان يعيش في تكيته وليس هناك ماء إلا ما يؤخذ بالدلو من مكان بعيد. كيف قضى حياته؟ كيف عايش الزمان؟ كيف ساير الوقت؟ وكيف واجه التحديات لكل إنسان يواجهها في مسيرة حياته الابتدائية؟
فعلينا أن ننظر إلى هذا الجانب من حياته حتى نحن نحاكيه ونقتفي أثره ونصل إلى ما وصل إليه. الله هو الموفق وهو الذي يرشد ويهدي إلى سواء السبيل. أشكر جامعة كاليكوت وكلية اللغة العربية لهذه الجامعة وجميع القائمين على هذا المؤتمر من أصحاب رابطة الأدب الإسلامي، خاصة سكرتير لهذه الرابطة الأستاذ يوسف الندوي حفظه الله، وجميع المنظمين والقائمين والمسؤولين. جزاكم الله خير الجزاء وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا أيها الأستاذ الكريم لمحاضرتكم القيمة القوية. الله يزيدكم عزا وعلما ورفعا. Now we have